طلاب الأعزاء، مرحبا بحضراتكم في المحاضرة الثانية لنا أونلاين. Our lecture today is about Section 2 Historical Development of Criminology. محاضرتنا النهاردة هنتكلم فيها عن التطور التاريخي لعلم الإجرام Historical Development of Criminology. The history of punishment is long and old. تاريخ دراسة علم العقاب قديم ويسبق في تاريخه علم الإجرام، يسبق في وجوده علم الإجرام. But the history of criminology, of man's systematic attempts to explain crime is short and new. لكن تاريخ دراسة علم الإجرام أو تاريخ نشأة علم الإجرام والمحاولات المستمرة لتفسير الجريمة والبحث عن أسباب ارتكابها هو حديث النشأة. إذن الكونكلوجن من الباراجراف ده بنفهم منه إنه تاريخ دراسة علم العقاب أو نشأة وظهور علم العقاب هو قديم النشأة عن تاريخ ونشأة علم الإجرام. But their scientific explanation had to await the development of the scientific attitude of mind. التفسير العلمي scientific explanation، التفسير العلمي لارتكاب الجرائم كان يحتاج إلى التطور، لأنه بدأ قديما first man thought that the criminals قديما كانوا بيعتقدوا أن المجرمين the criminals were possessed by a supernatural powerful evil spirit or devil. كانوا بيعتقدوا قديما أنه في قوة تسيطر، روح شريرة تسيطر وتتملك الشخص وتدفعه إلى ارتكاب الجريمة which impels them to commit crime. إذن كانوا قديما بيعتقدوا أن المجرمين بيرتكبوا الجريمة ويدفعهم في ذلك evil spirit، روح شريرة، or devil، شيطان بيتملك الشخص possessed by supernatural powerful، قوة وروح شريرة تتملك الكريمنال المجرم وتدفعه to commit crime، أن يرتكب الجريمة. إذن no real research for causes was made. لم تكن في تلك الفترة لم يكن هناك بحث لأسباب ارتكاب الجريمة بشكل علمي. A less supernatural and more rational explanation of crime was seen in the 18th century writings of the classical school of penologists, especially those of Beccaria. بعد ذلك بدأت تظهر لنا تفسير للجريمة، تفسير more rational يعني أكثر عقلانية من فكرة أن هناك evil spirits، روح شريرة، or devil دفعت الشخص to commit crime، دفعت الكريمنال to commit crime. بدأت التفسيرات اللي هي العقلانية لارتكاب عن ارتكاب الجريمة وأسباب التي تدفع الشخص إلى ارتكابها. ظهرت هذه التفسيرات العقلانية في 18th century، من
في القرن ال19 من خلال كتابات علماء المدرسة التقليدية The Classical School especially تحديدا وخاصة بيكاريا. ظهرت هذه التفسيرات العقلانية التي تفسر ارتكاب الجريمة من خلال كتاب المدرسة أنصار المدرسة التقليدية، ومن أهمهم الحقيقة العالم بيكاريا. A short time later, the new classical school starting from the same premise that men are free to choose criminal or non-criminal conduct. بعد ذلك بفترة قصيرة جاءت المدرسة New Classical School، المدرسة التقليدية الحديثة. هذه المدرسة بدأت من نفس البريمس، يعني الافتراض، بدأت من نفس الافتراض الذي قامت عليه الكلاسيكال سكول، المدرسة التقليدية. المدرسة التقليدية كانت بتقوم على افتراض أن الشخص من are free، الشخص عنده حرية الإرادة وحرية الاختيار to choose criminal or non-criminal، في أن يختار سلوكه إما أن يكون مجرم أو غير مجرم. إذن فكرة الإرادة الحرة قامت عليها الكلاسيكال سكول، وأيضا أيدتها في ذلك النيو كلاسيكال سكول، المدرسة التالية لها اللي هي المدرسة التقليدية الحديثة، قامت على نفس الافتراض بأن الشخص عنده الحرية في اختيار أن يكون مجرم أو غير مجرم. A short time later, the new classical school is starting from the same premise that men are free to choose criminal or non-criminal conduct, made certain exceptions. الحقيقة وضعوا بعض الاستثناءات على ذلك. منها they held children under 7 years of age incapable of crime. الاستثناء الأول يتعلق children under 7 years، الأطفال دون سن السابعة اللي هم الأقل من 7 سنوات. اعتبروا أن هذا الطفل حتى لو ارتكب الجريمة فهو incapable of، غير قادر على أن يختار. هذا الطفل اللي احنا بنسميه طفل غير مميز، لا يميز الخير والشر. فهذا الطفل على فرض ارتكابه الجريمة فهو لا يعتبر مسؤول. Because incapable of understanding the difference between right and wrong. لأن الطفل اللي هو under 7 years هو الطفل قبل السنة منذ ولادته وحتى 7 سنوات، هو طفل incapable of understanding، غير قادر على الفهم أو التمييز between right and wrong، الصح أو الخطأ. بالإضافة إلى الاستثناءات أو الاستثناء السابق، further they recognized certain mental disease which might impair responsibility. Extenuating circumstances were also recognized as depriving of the offender of the power to control his behavior. بالإضافة إلى الاستثناء السابق اللي هو الطفل الأقل من 7 سنوات، هذه الاستثناءات التي قالت بها المدرسة التقليدية الحديثة النيو كلاسيكال سكول أيضا أضافت أو اعترفت بالشخص الذي يعاني من mental disease، مرض عقلي. قالت إنه الشخص اللي بيعاني من مرض عقلي ذلك يؤثر على مسؤوليته، might impair responsibility، بيؤثر على أو بيفسد مسؤولية هذا الشخص
نظرا لأنه يعاني من مرض عقلي. extenuating circumstances يعني بيعتبر المنتال ديسيز ده من الظروف المخففة، الظروف المخففة للعقوبة التي يعاقب بها الشخص الذي ارتكب الجريمة وهو يعاني من مرض عقلي، طبعا وفقا للحالة اللي هو فيها، لأنه بعض الأمراض العقلية لا تؤثر تماما على لا تؤثر بشكل كامل على السلوك، اختيار الشخص لسلوك الجريمة. والبعض الآخر بيكون مرض مثل الجنون المطبق، هذا المرض إذا ما ارتكب صاحبه جريمة فهو لا يعاقب عن هذه الجريمة، ويكون لديه مانع من موانع المسؤولية الجنائية. In 1885, Italian law professor Raffaele Garofalo coined the term criminology. في 1885 العالم الإيطالي جاروفولو coined the term يعني أطلق تعبير أو أطلق مصطلح criminology على على علم الإجرام. بهذا نكون قد انتهينا من محاضرة اليوم، ونلتقي إن شاء الله بحضراتكم في المحاضرة القادمة.